خلينا نرجع بك شويه، bon مش شويه، برشا التالي. نحب نعرف عصام، انت صغير، اول نهار خممت باش تلعب الكورة في مدنين، كيفاش جات الفكرة وقت؟ انت مغروم من صغير، من صغرك بالكورة ولا كيفاش؟ اي، مغروم برشا. احنا عندي، قلت لك، خويا الكبير كان يلعب في الكوره، فهمت؟ لعب، قرا في lycée sportif في تونس، لعب مع Stade Tunisien، لعب مع ال Club Africain في اللي معناتها في كما نقولوا حنا espoirs، ومن بعد Stade Tunisien، بعدها لعب في مدنين. وعندي cousin زاد، cousin بتاعي زاد c'est un grand joueur في مدنين، معروف برشا، اسمه بشير يعقوبي، فهمت؟ خويا اسمه صابر زاد، لعبوا في مدنين مع بعضهم، فهمت؟ ومن الصغر معناتها في domaine الكوره، فهمت؟ من انا صغير، فهمت؟ بالرغم حتى الكورة بديت مأخر، بديت à 8 ans نلعب في الكوره، فهمت؟ كي دخلت نلعب مع الاولمبيك مدنين عمري 8 سنين، فهمت؟ بديت مأخر، مش بكري، فهمت؟ هكا هو غرامي، فهمت؟ ومن بعد بديت نتبع في الترجي وفي بديت الواحد. 8 سنين؟ آه، بديت عمري 8 سنين نلعب في الكوره. بكري تسمى. normalement الاولاد اللي بداو 12 عام يبداو في l'école، تو ب8 سنين بكري تسمى. لا لا، توا في l'Europe لهنا من 4 سنين، 5 سنين تبدا تلعب. لما قبل ما كانش، قبل كان l'école، انا لعبت شوية اي هون. كنا ثمانية، اي. اول صحيح. حاجة يكون اي، قبل. 12 ans. صحيح، اي. آه. صحيح، قبل 8 سنين تنجم تقول بكري شوية. اي، بكري تسمى. فهمت، اي، فهمت. مشيت عملت test ولا شنو في مدنين؟ عملت test، ما نكذبش. قبل كانوا قبل ما عادش في الجامعات الكل، je crois يعملوا قبل الصيف، فهمت؟ قبل لا تبدا كل ال saison واحد، فهمت؟ يجيبوا يعملوا des tests. نذكرها كي توا test عملته، عملناه في salle handball، فهمت؟ برشا اولاد جايين من الحوم الكل و il y a beaucoup d'entraîneurs، فهمت؟ وكل مرة يهبطوا 5 contre 5 ويتفرجوا ويختاروا، فهمت؟ وانا كي مشيت غادي ما يعرفوش، ما يعرف معناتها ال cousin بتاعي وخويا معروفين في، فهمت؟ حتى l'entraîneur كي مشيت انا خويا الصغير ما يعرفوش لي انا معناتها خويا joueur و cousin ودعمتي joueur، فهمت؟ مشيت ما حبيتش تقول له ولا حبيت لا. حبيت مشيت تعمل اي ولا مشيت هكاك انا على مشيت وحدي، فهمت؟ مشيت نتفرج ومن بعد هبطت نكور معاهم واختاروني. هكا هو، من وقتها بديت معاهم مع مدنين، فهمت؟ قد عملت؟ اشرف قال لك واشرف ليه؟ ايه، اشرف معي تو، قلت له خويا. تحية ليه، نعرفوا اشرف مازال يلعب ولا ما عادش في مدنين؟ مازال في مدنين، مازال يلعب في مدنين. قد عملت في مدنين؟ والله خرجت عمري ك 14 عام من مدنين، فهمت؟ ما لعبتش برشا. 6 سنين. هكاك. مختار هدك هكا. وين؟ l'Espérance ولا؟ لا لا، عبد المجيد القوبنطيني وقتها. كيفاش جات؟ شافك تكور في مدنين ولا كيفاش بالضبط؟ لا، ال période هيك عملنا احنا وقتها minimes نتوقع في تونس، عملوا كل المنتخبات جهويه، فهمت؟ régional. كل régional، فهمت؟ كل جهة تاع الجنوب، قابس، مدنين، جربه، بقردان، تطاوين، هذا قبلي، معناتها هذا وحدنا، قفصه وكيف والواحد وحدهم، سوسة فهمت؟ عملوا des groupes، معناتها عملوا des groupes، فهمت؟ اي، فهمت؟ بدينا هكاكا، وصلنا حتى presque 200 joueurs، فهمت؟ برشا، فهمت؟ نمسو ستاجات، واحد بسياسة بسياسة بدا يصفي يصفي فينا حتى وصلنا. نذكرها كي تو، مشينا stage في بنزرت، في دار شباب في بنزرت. انا وقتها البلبولي، كريم السعيد، كريم حقي، ايمن التيفي. في équipe nationale هذا ولا؟ اي، قبل ما زال ما يختارون، وقتها مازال يصفي فينا، فهمت؟ احنا صغار وقتها، وقتها حتى حقي مازال يلعب في قصرين، انا نلعب في مدنين، صابر طرابلسي يلعب زاد في قصرين، شكون اخر؟ خالد المليتي كانت تسمع به، امين التيفي يلعب في مكشخه وقتها، سميلك برشا جوارات. علي الزيتوني معاكم وقتها؟ لا لا لا، لا لا، اكبر منا، احنا صغار وقتها. اكبر، اي صحيح. اكبر، احنا صغار، فهمت؟ من وقتها بدات معناتها عملنا équipe nationale cadets، حضرت الاستاجات الكل ولعبنا beaucoup de matchs، مشينا beaucoup de tournois، فهمت؟ في فرنسا، مشينا ال Côte d'Ivoire، عملنا برشا des tournois. هكا هو وقتها صار contact، سي عبد المجيد قوبانتيني معناتها كلم عليه المكشخه وترجي، من وقتها معناتها صار contact، و c'était dernier match مع l'équipe nationale، لعبنا في cadets في زويتن contre غينيا، عملنا 0-0. معناتها بعد الماتش انا صغير ما في باليش، نلقى روحي بايت في hôtel du Parc، على بالي في بالي معناتها مع l'équipe nationale. le lendemain نشوف في روحي كان قدام سليم شيبوب وانا صغير، ومعانا سي بشير بن عمر وقتها président تاع اولمبيك مدنين، ومعايا خويا الكبير وبابا وخويا الصغير، وقتها جاي يتفرجوا فينا، جاي يتفرجوا فيا. وقتها نشوف روحي وانا صغير، معناتها وقتها كنت مغروم برشا بالمكشخه من انا صغير، ونشوف معناتها في ال parc المكشخه، ماني فاهم شيء وقتها. لا، كيف قدامك سليم شيبوب، اش عملت؟ دخلت كيفاش؟ bien sûr ما قعدت نخزر له مش مصدق، فهمت؟ وقت الكاريزما تاع سليم شيبوب، الوهره ما عرفش. تحكي معك؟ حكى معايا، فدلك معايا شوي واحد واحد، ومن بعد قال لي اخرج لبرا. قعدوا هما وقت ينيغوسيو ال contrat نتاعي مع وقتها باش ياخذوني من مدنين واحد، انا طلعت لبرا. وش نحكي لك طرفه، معناتها حتى اللي معناتها نهارتها بعد ما قعدوا مع بعضهم وروحت انا المدنين، روحنا معناتها فنهارتها رحت، وفي باليش لي انا الجملة معناتها ça y est صححت ال contrat، في باليش جملة ما حبش يقولوا لي، فهمت؟ كان وصلت المدنين، ما نعرفش، بابا ما حبش يقول لي. كان وصلت المدنين واحد، من غدوه معناتها صباح كي قمت من النوم قالوا لي راك ça y est. وقتها قلت لهم باش نمشي نكور واحد، قال لي لا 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 لا، عاش تكوير، راهو c'est سايس روحك، راك c'est bon، راك معناتها في الصيف تبدا préparation معناتها باش cadets وقتها انت؟ cadets 17. اه cadets، مشيت وقتها ال cadets. 80 مليون transfert وقتها. 50 مليون وقتها نتذكرها كي 50 مليون. اي، والبداية في l'Espérance طلع من les jeunes معناها les seniors، كيفاش جات؟ ولكن نقول كيفاش جات. انا عمري بديت cadet في المكشخه، تعرف وقتها في تونس ماهيش فخرة ولا شيء، كنا من اقوى les attaquants واحنا في les jeunes، معناتها اسرع حتى الاولاد كريم لعبنا ضدهم احنا، انا وامين التيفي، فهمت؟ كنت انا وامين التيفي في معناتها les attaquants تاع المكشخه في ال cadets. مع بعضكم تلعبوا؟ اه، ديما من بعضنا. خاطر نفس ال profil، زوز pointe معناها. اي، زوز انا وياه نلعبوا، فهمت؟ plutôt انا à gauche plutôt، فهمت؟ à gauche، وخاطر كنت انا مش attaquant 100%، ما ديما على اليسار، فهمت؟ هو كان ديما un vrai attaquant وقتها امين كيف. بدينا من بعضنا cadets، cadet A، junior، فهمت؟ ووقتها معناتها برشا عباد حاطين علينا عينين وخدموا فينا بالكدا، معناتها لاهين بينا بالكدا في المكشخه. وقتها عندها وقتها centre formation طيارة برشا. شكون معاكم وقتها عصام في ال cadets؟ رامي جريدي، باش نسمي لك مازال يلعبوا توا. اي، اللي معروفين، اللي عملوا carrière. نفاتي لعب في حمام الأنف، ايه رامي جريدي، c'est tout je crois، هكا هو. انا نحكيك على ال génération تاع cadets، فهمت؟ حمدي قصراوي ليه بعد؟ حمدي قصراوي اصغر منا بعام. اصغر، اي. اصغر، ما لعبنا من بعضنا زاد. اي، bien sûr. لعبنا من بعضنا. احمد بن يحيى. احمد بن يحيى زاد اصغر، هو génération مع حمدي الحرباوي، فهمت؟ فهمتك. كمال زعيم لا زاد؟ كمال زعيم اكبر مني بعام، junior وقت، اما لعبنا من بعضنا junior وقت، لعبنا من بعضنا. فهمت. انا نحكي لك على ال groupe نتاعي cadets، اما فما لعبت مع كمال زعيم، لعبت مع في ال espoirs باش نسمي لك بلال الاحمر، انا صغير وقتها، حمدي جبنون، فما برشا، راتولي gardien، حمدي الكسراوي، شكون اخر؟ توفيق الهمامي اكبر منك؟ لا، اكبر من اكبر. انا كنت 24، احنا صغار وقتها، فهمت؟ هكا وقتها بديت لعبنا cadets، cadet A، junior، كي وصلنا l'espoir وقتها نذكرها اول stage مشيت وقتها مشيت سويسرا انا ولتيفي صغار، وعملنا وقتها. 17 وقتها مشينا مع المكشخه، مشينا ل stage سويسرا. شكون فما attaquant ات في ال senior وقتها؟ oui، وقتها فما علي زيتوني، علي زيتوني، والله ال mémoire نتاعي ضعيف، نتذكر عليه. كانديا تراوري ولا؟ كانديا تراوري جا من بعد، كانديا تراوري جا العام اللي بعده. زياد تلمساني كمل وقتها؟ لا كمل، لا اكبر مني انا. شوف، انا اللي خلطت عليهم من الجوارات الوحيد معناتها شعره شكر واعر، فهمت؟ تمنيت نلعب معاه، ما خلطتش عليه. وقت انا طلعت senior هو وقتها بطل، فهمت؟ لعبت مع قداش انت طلعت؟ عمري وقتها 17، 2001، 2002، 2002 هكاك طلعت وقتها، فهمت؟ لعبت مع طارق ثابت، مع الجعايدي، مع بدره، مع الكبار يعني نتاع Espérance نقول. اي، مع جريس، اسكندر سوايح، الكنزاري، ماهر الكنزاري، حسن القابسي خدت عليه، عايد الحمروني ترينت معاه. معناتها عايد الحمروني. تريت معاه في جيت période، ترينا معنا وقتها رجع من السعوديه، ترينا معنا وقتها في المكشخ. الحق وقتها خلطت عليه انت؟ اي، في l'entraînement، ما لعبتش معاه، ما لعبتش معاه match، je crois ماتشوات، فهمت؟